السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانين؟ مبروك عواشركم، تعوشروا تعاودوا ان شاء الله. اليوم جيتكم بجلابه واحدة اخرى جديدة، البرشمان. غنبداو بالقواسمو الاولين، نعمروهم بالحبيك ونديروا الشبيكات. كنعمروها كلها بالحبيك ونخدموا بالبره مقلوبة. البريم كيكون على 3 الشعرات ملي كنكونوا دايرين الشبيكات. فاش كنكونوا دايرين القواس كنديروا على 3، على 2 عفوا. صافي كنبقاو مستمرين حتى كنعمروها كلها بالحبيك، ما كنحسب ما والو، كنقلب البرا ونبقى نخدم بالحبيك. ايوا كي دايرين؟ كلشي بخير. ودابا غندير الشبيكات، كندير 6 ديال الغرزات، كنطلع البرا من التحت نخرجها لفوق حتى كندير 6 ديال الغرزات. نتمنى نكون نشرح لكم مزيان وتشوفوا اللي بغات تتعلم الصنعة راه زوينة. ونكون خفيفة على قلوبكم. شوفوا دابا كنرجع نعاود، كندير بحال عملية في، كيجي بحال في حتى كنكملهم كاملين وكنرجع ندخل وسط منهم. ساهل، التركيز وتديري تركزي فيه مزيان، تفرجي في الفيديو مزيان وتعاودي وتوقفي وتحطي حداك وتخدمي دغيا تفهمي لي. وخدمته زوينة احسن من الراندا. انا كنت كندير الراندا وملي تعلمت البرشمان مابقيتش كندير البرشمان، كنت كندير غير البرشمان مابقيتش كندير الراندا. دابا غنرجع ديك العملية ديال في، كنرجع ندخل من وسط منها، كنبقى مستمرة حتى كنكمل الشبيكه ديالي كلها. ودابا كيف الرجعة كنخلي الغرزه الاولى ما ندخلش فيها، ندخل في الغرزه الثانية، فداك الخيط اللي كيبان لكم كيبقى بوحدو. صافي كنعاود ندير الشبيكه تولي عندي كاروات. ودابا غنبدا التعمار، غنبدا الحبيك نعمر بالبرا مقلوب، مرة لتحت ومرة الفوق. كنمشي في ال carreau الوسطاني هو الاول، ديما نعمرو ال carreau الوسطاني هو الاول نفرزوه، عاد نعمرو الجناب. دابا انا غادية في الجنب ديال ال carreau الوسطاني وغنرجع تاني يولي عندي carreau الوسط. صافي انا دابا راجعه في ال carreau الثاني، انا غادي تنكمل هاد ال carreau كله. الوسطاني هو الاول، ديما نعمر الوسط، نحبك بالبرا مقلوبة. كنبقاو غاديين بحال هكا مستمرين حتى كنكمل. فاش كنكمل كندخل البرا من الراس كنخرج للجنب، نبدا نعمر في الجناب. دابا يلا نخليكم، تلاقاو في فيديو جديد وموديل جديد ان شاء الله. عندي في قناة ام وداد. مرحبا بكم والسلام عليكم وعواشركم.